استنوش انا مش ملاك افردا اشيل علاك مش زيك فالفان اسمي وبسطو اسمك شططو صارت عرفتو راجع هكرافتك فاكرك حد مني شدت لك شايلني انا وبلاش تعاملني شكلي اتخدعت فيك دايما اقول ابويا عمري ما قلنا ابويا خد مرشش البويا وصلك وانت فين بجد انت يعني هو ده كل همك يا سعد مش همك اخوك اخوك يا شقيقي يا اقرب واحد ليا نفسي اقابل حد فيكم ولا صدفه هقطع خبر عشان انا ما عنديش خلق بس اقسم بالله لا تاني كل شويه قاعد باخد صوره بني ادم من اللي بيغلطوا اللي هقابله وش في وش هعمله ثواني ومواعيد